معرض أليوتيس في نسخته السابعة، لي الشرف أن أكون اليوم حاضر باش لإعطاء انطلاقة لهذا المعرض اللي هو تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة نصره الله. نحن جد مرتاحين أن نشوفوا أكثر من 50 دولة اللي حاضرة يعني في هذا المعرض الدولي، وكذلك واحد العدد ديال les exposants. غادي يكون رواج لأنه فيه يعني تبادل تجاري، فيه جميع سلاسل الإنتاج للصيد البحري. التشجيع ديالكم في 2019 للشباب ديال المنطقة ولا الجهة ديال الداخلة، راه كلشي ماشي مزيان بطبيعة الحال. المستخرجات ديال اليوتيس. تبارك الله عليكم، عندكم رجال اعمال قويين وكيشتغلوا في المناطق الجنوبيه. انا غير المواكبه ديالكم. ناس معقولين vraiment. ان شاء الله. شحال من حاجة تزرعات، فين غادا هادو المنتوجات اللي كتشريو ولا وكديروا لهم تحويل كتعاود تبيعوهم؟ اين اسواق فين كتبيعوهم؟ بداية. بدايه، ان شاء الله تدخلوا الاسواق الكبرى. شوف، il faut les accompagner sur le plan commercial. دابا نتجو، تعلموا، خداو المهنه، خاصهم تمشيو معاهم. ديروا زيارة ميدانيه. فين كاينه مزرعة؟ سيدي رحال حدا كازا. قريبه. برافو عليكم. ها.